السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات في أي مكان كنتم مع لقاء المختصر رحلة التدبر. أحمد الله سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه وكثرة إنعامه، وأصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ففي يوم عرفة أنزل الله سبحانه وتعالى على النبي صلى الله عليه وسلم قوله في سورة المائدة: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. في ذاك اليوم أتم الله سبحانه وتعالى نعمته على المؤمنين، ومنهم النبي صلى الله عليه وسلم، وأكمل لهم الدين حتى لا يحتاجوا مع دين الله سبحانه وتعالى أن يلتفتوا يمنة أو يسرة يبحثوا عن تشريع في الاقتصاد أو تشريع في السياسة أو تشريع في التربية، فهو شرع الله سبحانه وتعالى الكامل من كل وجه، ولا عجب في ذلك ولا غرو، لأن الله سبحانه وتعالى هو الذي شرعه. ثم قال الله عز وجل: وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. الله سبحانه وتعالى ارتضى لنا هذا الإسلام دينا. الله العليم، الله الحكيم، الله الرحيم الذي شرع هذا التشريع رضيه لنا، ومع ذلك يأبى كثير من المسلمين ومن غير المسلمين ما رضيه الله سبحانه وتعالى لنا. الله يقول لنا في كتابه العزيز، ويخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن هذا الشرع هو الذي يقودكم إلى السلامة وإلى الأمن وإلى بر الأمان في الدنيا حتى تصلوا إلى السعادة الحقيقية يوم القيامة. ومع ذلك يأبى كثير من الناس وكأنهم يقولون: يا ربنا لا نرضى ما رضيته لنا. والله عز وجل يعنف عليهم ويقول: أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. ألسنا نسمع قول الله سبحانه وتعالى في نهاية سورة التين: أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله سبحانه وتعالى في حكمه وفي حكمته لا حد له. الله عز وجل في حكمه وفي حكمته مطلق في هذه المعاني. الله سبحانه وتعالى هو الرحيم والعليم بما يصلح ويصلح لهؤلاء ويصلح هؤلاء الناس، سواء بعد 100 سنة أو 1000 سنة أو 2000 سنة، حتى يحميهم الله سبحانه وتعالى من الضلال ومن الخطأ ومن الإخفاق حتى يصلوا إلى جنات النعيم. ومع ذلك يأبى كثير من الناس، تأبى كثير من الدول إلا أن تأخذ تشريعات من الشرق أو من الغرب، أو تشريعات من البشر، أو تشريعات يأخذونها الآن ويغيرونها في الغد، أو يأخذونها هذه السنة ويغيرونها في السنة التي بعدها، وربما رجعوا إليها في السنة التي بعدها. والله عز وجل يقول لنا جميعا: ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. يقول ابن عباس: لوجدوا فيه اختلافا كثيرا، أي لوجدوا فيه اضطرابا كثيرا. نعم، هذه طبيعة البشر، لا يعلمون ما الذي يحصل في الغد حتى يعلموا ما الذي يحصل في السنة القادمة. أما الله سبحانه وتعالى فهو العليم بهذا الوجود، وهو الخالق له، وهو المنزل هذا التشريع، وهو المرسل هؤلاء الرسل، وهو العالم سبحانه وتعالى بما يصلح هؤلاء العباد وبما هو الأنسب لهم. فهي دعوة من خلال هذه الآية: ورضيت لكم الإسلام دينا، إلى أن تعود هذه الدول وهي مغتبطة مقتنعة بأن شرع الله سبحانه وتعالى في السياسة، وشرعه في الاقتصاد، وشرعه في العلاقات الدولية والعلاقات الإنسانية، وشرعه في التربية، وشرعه في علاقة الفرد مع الفرد والفرد مع الجماعة والدولة مع الدولة، هو الطريق الصحيح الذي ليس ثمة طريق صحيح إلا هو. قال: اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد والهداية والثبات والعافية في الدنيا والآخرة. بارك الله فيكم، طابت أيامكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.